برشا عباد يشوفوا النجاح ويقولوا اكيد سر خطير، اكيد عنده وصفه سحريه. اما الحقيقة ريت في صفاقس عندهم قانون، اليوم نعاونك غدوه تعاوني. سلطانة برو ماكس انسان عنده restaurant، قبل ما يولي معروف كان يخدم في خدمة عادية، بعد طف اكتشف في السوشيال ميديا واكتشف فما فيسبوك وانستغرام وتيك توك، ولا يهبط في فيديوهات ويفصص فيهم مع العباد اللي تخدم معاه غاديك الشوليقة. حاجة أخرى شباب، الفيديو بتاع اليوم is supported by Sendwave، application تنجم تبعث بها فلوس في quelques clics من برا وتقبل الفلوس نتاعك، سواء في RIB bancaire والا وفا كاش والا اندتا والا الزيتونه والا زيتونه Payments. فما فوزات اخرين تطلعوا لكم تو في l'écran. وعلى اول transaction باش تعملها عندك 10 اورو بلاش عند خوك كي تستعمل code promo تاع تاكيلا. هاي تاكيلا تكتبها كيما هي صاحبي، تاخذ 10 اورو نتاعك بلاش في ال transaction الاولى اللي باش تعملها. تلقاو لينات لوط. كملوا الفيديو. كي عمل النوامر، شو عمل السيد؟ يلقى resto جديد، story بلاش ولا فيديو يهبطها بلاش. تاخذ زوز ترجع بلاش. مشروع صغير كي غير ناشئ في صفاقس يعملوا زاد story ولا فيديو بلاش. واحد يبيع في الخراء كيف كيف يعملوا story بلاش. وهكا علاش الصفاقسية ديما يربحوا، خاطرهم يحسبوا الثقة قبل الفلوس ويحسبوا ال geste زاد قبل الفلوس. اما bon، ذي سلطانة برماكس مشكلته مشكلة، نهار اللي يتيحهم panne في حاجة يهبط story، ايا شكون عنده كذا. 3 ايام تويكا وتو برجولية قررنا والى الابد باش نصلحوه. من الاخر قحاف، اما مادام يسيبورتي في ولاد بلاده ما يهونش. يا مخ خذ وعايش عنا. قطع بلفت باش الببي باش الببي، خذوا خبي لين بربي قطع الدينار. 46 قطعة حلولوز، 46 pièces ب 45 دينار. يا جماعة، هذه قفة المتغرب، هذوما 25 حكة. في وقته تطلبوا في الليل تلقاه باذن الله، ربي يعين الرجال. هذه بالنسبة صباح النور قبل كل شيء. هذه présentoir جديدة، هذه présentoir صغيرة تنجم ترميها في أي بلاصة في المغازة. ما يستاهل راهو من الاخر. هي ريت برجولية راهو في صفاقس ما فماش معناها كلمة بلاش، اما فما كلمة استثمار على المدى الطويل، investissement à long terme. bon الحقيقة شباب، هو فاهم اللعبة قبل الناس الكل راه. Welcome back شباب في story time في تكيرة، باش نحكي لكم على ال période اللي عشتها مع الصفاقسية. يا سيدي، وقتها في صفاقس دوما مشيت نقرا وقتها غاديك، لازمني نخدم ونتحرك ونعملهم الكل، خاطر ال période الاولى عديتها ضحك ولعب يعني فازت هذوكم الكل. بعد انا بطبيعتي وقتها مركز على ال sport اكثر وعلى ال gym، donc حبيت نعمل نقله نوعية، خاطر كنت انا في مسلك صحي. بعد المسلك الصحي هذاك ما فماش غاديك في صفاقس سوق، فما salle sport. بعد salle sport تغرمت بك البروتين وكا الحكاية هذوكم الكل، معناها les compléments alimentaires en général. Anyway، وقتها لازمني نخدم bro، لازمني نتحرك. ريت بالرسمي ريت خوكم تاكيلة ربي هز عبد وحط عبد، راني automatiquement شباب ولت نفيق 7 متاع الصباح، تك 7:00 عيني تتحل، نمشي نخدم، نحضر عشان نحضر، بعديك نمشي نقرا. تعرفت على برشا عباد، عملت برشا كونتاكتوات، صحيح تمرمدت صاحبي، خدمت نهاري ب 10000 وب 12000 ب 15000، بالرسمي راني تمرمدت على الاخر. اما شنيا en contrepartie؟ ربحت expérience. معناها كان ما جاتش الفازة هذيك في حياتي راني انا مانيش انا موجود بحذاكم شباب وين انا توا. راه لازم نقول لكم راهو الصفاقسيه عندهم تخمام ومخ نتاع business. السيد هذا نتفكروا كيما تو اسمه مراد. مراد هذا عنده مشروع نتاع شنيا حسب رايك؟ نتاع trois salons de thé، كل واحدة في بلاصه، واضح لهنا. وال salon de thé هذيك ما هو فيها service نتاع resto، ال crêpes salées وحلو و resto. هو شنيا عرفتك تحسوا قهوة و resto فرد وقت، اما resto نتاع فيانا، فهمت؟ كنت تفكروها كان فما باز صفاقسية لهنا وين ال clinique بحذا مجد ابو ليلى غاديك، حسب ما نتفكر فما التراس والباروك وفما قهوة أخرى، هذه قهوة في بلاصة أخرى، أما التراس والباروك بحذا بعض. كي جيت نشوف لقيت وقتها باش نخدم امور gestionnaire de stock، معناها اللي tout ce qui يدخل وخروج السلع. به جيت نشوف كي دخلت نخدم في ال société mère، الشركة الأم سماها société mère، تصدمت. تصور انت يجيب في السلعة نتاعك les salons de thé هذوكم ال resto ويعاود يبيعهم للمشروع نتاعو هو. وقت اللي الحليب كان مقطوع كان موجود عنده هو، وقت اللي البن تقطع كان موجود كان عنده هو، فهمت؟ باش يوريك كيفاش عنده business، يربح في ال business نتاعو، business نتاعو عاود يربحه مرة اخرى، يربح fois trois. السيد يرفس في رفس ماست، ان شاء الله ربي يزيدو. وقتها مشيت باش نحكي معاه على الزيادة في ال salaire، bro راهو يعمل يا اخي انت فاش تخدم؟ عندك مطاعم، معناها خدمتك مرتاحه. هي بصح bon بالطبيعة مرتاحة خدمه، ما يزيدنا bro. وذاك هو شباب، juste انا عطيتكم فهمتني لمحه خفيفة بسيطة على شنو قاعد يصير معناها وكيفاش الصفاقسيه خموا. بالرسمي شباب راه full respect. بالرسمي راه ما شاء الله عليهم. ريت احنا مثلا في تونس العاصمة علاش ما تنجحش العباد، وفي البلايص الاخرى ما تنجحش؟ خاطرها مخلطه، كل واحد جاي من بلاصه، فاهم؟ وكل واحد باش يجبد لروحه، ما يخموش بال qualité نتاع انه احنا لازمنا نبوشيو مع بعضنا وندزو بعضنا. لا، ماذا بينا نحطوا العصا في العجلة لبعضنا، فهمت؟ ما نشوفوا حتى حد ناجح، هو ما تنجحش انت على ظهري، فهمت؟ خاطر بالرسمي تجي تشوف شباب، فما عباد تحب تنجح على ظهورات العباد الاخرى وكاهو. ان شاء الله ربي يهدينا وربي يحنن القلوب على بعضها صاحبي. و by the way، الولاد اللي خلطت معناها لهنا، فهمتني، ال level هذايا، plutôt المرحلة هذيا، قاعد يسمع فيا ومازال ما عمل ال sub وما انضمش الفاميليا نتاعنا، مرحبا بيك خونا. واللي ما يتفرج وما هوش عامل زادا، مرحبا بيك صاحبي، it's honor، فهمت، انك انت قاعد هنا، شرف لنا احنا الكل ك community نظيفه، فهمت، عباد تعرف تخمم. انا اليوم خممت باش نريكوردي فازة بنظافه، ما نحبش نسب، خاطر ما نحبش نسب. ايه، حاسيلو الشباب، ان شاء الله في فيديو اخرى و bientôt، وربي يطيح بينا صفاقسية صاحبي باش نقدموا مع بعضنا صاحبي. هاي see you شباب.